انه يساعد في. طبعا هو باختلاف الثقافة واختلاف ما يسمى يعني بالثقافة والبيئة المحيطة والحياة، نظام طبيعة الحياة يعني. بالتالي تتوقع أنه نظام الدراسة والعلاقات الجامعية يكون فيها اختلاف. يعني احنا هنا في مصر او هنا في المملكة يعني مجتمع عربي لنا صفات معينة وثقافة معينة، وبالتالي بيئة محيطة معينة وتعاملات في المجتمع بناء عليها هذه تنطبق يعني او تنعكس على تعاملنا في الجامعة وعلاقاتنا ايضا يعني لا مناص منها يعني. وبالتالي في امريكا هناك اختلاف يعني عفوا يعني عن ذلك. ويعني نظام الحرية المفتوحة بالنسبة في المجتمع الأمريكي مثلا في التعبير والحرية في التعبير الفني عموما أو الأدبي، وهذه يعني تخلق مجتمع آخر من آخر، وبالتالي في حرية في العلاقات وطبيعتها. ويمكن الخوف من الأستاذ يعني في شن الاحترام أغلب الرهبة، لكن يمكن ليس بالدرجة اللي عندنا مثلا. فيه الطالب ممكن يعني يكون ند للأستاذ في خاصة في الدراسات العليا يعني في أمريكا. يعني في نوع من العلاقة الواضحة هذه واللي ما فيها يعني أحد يعلو على الثاني. الشيء اللي يربط بينهم هو ما يقدم من مادة علمية وما هو مطلوب من بحث، وهذا هو المحك بينهم. وبالتالي فهم يعاملون بعض معاملة عادية جدا، يعني قد تكون أبسط من التعامل مع بعض هنا يعني. محمد نحتاج إلى هالنوع من المعاملة فعلا يعني جدا احنا محتاجين لنوع من هذا النوع من التعامل، وخاصة يعني في الدراسات العليا. يعني الدراسات العليا يجب أن يكون فيها أيضا يعني شيء من أنا أتكلم في المجتمع العربي يكون فيها نوع من المرونة والعلاقة الأقرب إلى الصداقة والزمالة مع الأستاذ أكثر من كونه أنه طالب عنده وما زال ينظر له طالب يعني يبقى منه بعض لأن هذا يثري عملية يعني الحصول والبحث عن المعلومة وتقصي الحقائق. الوصول إلى الهدف بشكل أوضح. الوصول إلى الهدف يعني علاقة الصداقة بين الدكتور أو بين الأستاذ والطالب من تسهل الدرب إلى المكان المنشود أو إلى الهدف المعلومة المنشودة. دكتور خلال هالمسار التعليمي بالتأكيد كان هنالك نشاط يوازي أو يتماشى مع المدرسة أو مع الكلية أو مع الجامعة، يعني نشاط معارض. كيف كانت اللوحة موجودة في داخلك في حلوان، في الرياض في حلوان في أمريكا؟ والله طبعا دراستي يعني البدايات فعلا يعني كانت بواقع يعني أو بدافع الرغبة الشديدة للفن والإنتاج الفني. ابتدأت معي من أيام الطفولة في مرحلة متوسطة يعني. وكان مدير المدرسة آنذاك الأستاذ عبد الرحمن الجويد من رجال التعليم الذين يشجعون مجال التربية الفنية. ونعم فيعني كان يشجعنا كثيرا، ونأتي 3 إلى 4 أيام في الأسبوع عصرا حتى المساء نمارس نشاط إنتاج التربية الفنية. فيعني من ذلك في تلك المرحلة في الواقع بدأت أتشبث أكثر وأكثر في مجال الفنون والإنتاج الفني. وهذا ما دفعني أن ألتحق بمعهد التربية الفنية في الرياض في الفترة من 66 إلى 69. وطبعا كان أول معهد في المملكة يقام لهذا المجال، وكنت من الدفعة الثانية فيه. وكنا نمارس الفن في ذلك المعهد أيضا نشاطات لا منهجية بعد الدراسة فترة العصر حتى المساء. وكان المعهد كله خلية عمل ونشاط. يعني طلاب ينتجون في التصوير وطلاب آخرين يشتغلون في مجال فني آخر في الرسم في الخزف. وهناك أيضا طلاب كانوا يمارسون النشاط المسرحي. كان جيد فيه نشاط جيد جدا يعني. من ضمن الزملاء كان الأخ محمد الطويان وعبد الحميد كانوا قائمين بهذا النشاط آنذاك في المعهد. فكان المعهد أشبه ما يكون بأكاديمية فنون فعلا مصغرة يعني لقلة طلابه والمباني، لكن كان نشاط دائب بصفتنا جايين يعني مندفعين إلى هذا المعهد وإلى هذا التخصص وهو الوحيد في المملكة.
وكنا مخلصين في يعني الأداء، وكنا يعني متوقين إلى تلقي المعلومات والتوجيهات من قبل المدرسين. وقد استفدنا كثيرا من الأساتذة الذين درسونا في المعهد آنذاك، من الأخوة المصريين ومن العراقيين والسوريين على حد سواء، والسودانيين أيضا. بعد هذا طبعا دفعني إلى أن أفكر بعد المعهد إلى أن أكمل دراسة الجامعية، ولم يكن في المملكة قسما أو كلية للفنون ذلك الوقت. فأود وأقول أنه إنتاج العمل الفني، السؤال الذي طرحته، يعني كان مواكب لعملية الدراسة في المراحل الأولى عفوا كشاب مبتدئ ومتلهف إلى الإنتاج الفني. فكان الإنتاج غزير، إنتاجي في الواقع كذلك الزملاء الذين كانوا معنا غزير وبكميات كبيرة على الورق وعلى القماش وبالأخشاب وبالمعادن وبالخامات الأخرى. فترة المعهد هذه اللي هي فترة من 15 إلى 18 سنة أنتج فيها الإنسان يعني إنتاج كثير جدا، ولكنه لا يقاس طبعا يعني بمقياس الفن أو الأعمال الفنية المقدمة، إنما فيها بعض الأعمال ظهرت يعني حسينا أو أثني علينا في بعض الأعمال التي أنتجناها في تلك الفترة. فلذلك يعني تعلقت في الذات يعني صورة لوحة الفكرة، كيف الواحد يعاني أن يعني يختار الفكرة وكيف يقوم بتخطيطها ودراستها فصارت جزء من حياة الإنسان في ذلك الوقت 3 سنوات، وبعدها طبعا في الدراسات الجامعية نفس الشيء في القاهرة. فوجدت مجالا أوسع وأرحب من المعهد، وتراثا إسلاميا غزيرا طبعا معروف في مصر، وحضارة قديمة الحضارة الفرعونية. كانت هذه أيضا مصادر للدراسة، وكنا نظهر في رحلات ميدانية للتخطيط أو لدراسة بعض الآثار الإسلامية أو القديمة، ولدراسة بعض النماذج المتاحف، وخاصة المتحف المصري القديم، قمنا بعدد من الدراسات. فهذه كلها يعني أيضا عامل من عوامل علاقتي باللوحة أو إنتاج اللوحة أو وأنا يعني معظم إنتاجي فعلا في التصوير التشكيلي يعني. فيعني هذه أضافت شيء ومعلومة نظرية ومعلومة يعني. فهذا أيضا تتسع الحال في يعني في إنتاج العمل الفني، وأنتجت عدد من الأعمال خلال البكالوريوس يعني، ولكننا ما كنا مطالبين بمعرض أو بشيء، لكن كانت المشاركات في معارض جماعية أثناء تلك المرحلة. لكن مرحلة الماجستير في الولايات المتحدة اللي هي تقريبا من عام 80 إلى بعد انهاء فترة اللغة والإعادة في جامعة الملك سعود هنا سنة، فبدأت البرنامج هناك في عام تقريبا 80 وانتهيت من في نهاية 82 أواخر 79 على حتى 82. فكان الطالب مطالب أن يقدم معرضا فنيا يعبر عن فكرة واحدة، وهذه الفكرة يجب أن تتم في سياق متدرج ومنطقي ومقنع. لماذا اخترت هذه الفكرة الواحدة وقدمتها في 16 عملا مثلا، بجانب بعض الدراسات الصغيرة لتلك الفكرة، وتكون بها معرض، ولا يمنحونك درجة الماجستير إلا بتقديم هذا المعرض على أن تنظر له في يعني بحث قصير هو يسمى مثل الماجستير عن هذا المعرض نفسه. ما أذكر الموضوع اللي